صباح الخير صبايا، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ما تنسوا قبل ما نطلع من البيت شو نعمل؟ نحط ال sun block. طبعا دائما اذا انت حابة تعملي ميك اب حطي اول اشي sun block على بشرتك، بعدين اعملي ميك اب بدك اياه. انا اليوم حطيت sun block وبس، blusher وروج. تمام، حافظوا على بشرتكم بكل الفصول، صيف خريف شتاء ربيع، طول الوقت لازم يكون في حماية لبشرتك، فلازم تحطي sun block. صباحكم فل. مساء الخير يا حلوين ويا أمامير. أنا اليوم طلعت متأخرة بس عملت كم إشي الصبح، حبيت أمسي عليكم وأقولكم نهاركم سعيد. ما ضل إشي لنهاية السنة. سنة كانت حلوة وبشعة، فيها كتير شغلات كانت حلوة بحياتي، فيها كانت كتير شغلات بشعة بحياتي. بس دائما حلو إنه نتفائل بالسنة الجديدة، وما نقول إنه السنة اللي بعدها حتكون أسوأ و و و لا، تفائلوا إنه السنة الجديدة حتكون خير علينا كلنا إن شاء الله. والشغلات اللي ما قدرتوا تحققوها بالسنة اللي قبلها تحققوها هاي السنة إن شاء الله. حكوا كتير أمور بال2018، الحمد لله رب العالمين أنجزتها لنفسي، مش إشي يعني إنه عملته قدام الناس أو هيك. شغلات أنا أنجزتها كان بنفسي إني أعملها، والحمد لله رب العالمين قدرت إني أعملها، وكتير فخورة فيها وفخورة بنفسي أكيد. وال2019 بتمنى إني أنجز أكتر شغلات. في كتير شغلات حاطتها براسي 2019 رح أعملها إن شاء الله بإذن الله تعالى. وزي ما دايما بحكي إنه الشيء اللي أنتم حابين تعملوه حطوه دايما براسكم، قولوا رح أعمل، ما تقولوا يا ريت وما بقدر، لا أنتم بتقدروا تعملوا أكيد. بس هيك حبيت أمسي عليكم. وطبعا اليوم شو بدنا نحكي؟ زي كل يوم، شو بدنا نعيد اليوم على كل شخص صادفت ميلاده. بدي أقول لكم كل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله يا ربي كل أحلامكم الحلوة بتتحقق، ويا رب يبعث الخير إلنا وإلكم ويعطي كل واحد. ميدو ميدو ميدو، انبسطتي؟ لعبتي؟ شو بدك هلا؟ يا الله احكي زي العالم والناس. وين نروح هلا؟ بدك تروح على الدكانات تشتري اشي زاكي؟ وبعدين كيف ارجع عيدي بعدين نروح البيت، انبسط ونريح. طب يلا نوقف اخذ لك صورة، okay؟ يلا. جينا اليوم وين ناكل؟ مانز برجر. ميدو جعانة؟ يلا كلي. بتحبي انت الكاتشب والبطاطا؟ صحتين وهنا. أنا كل ما باجي لازم أوصي ال crispy chicken عندهم لأنها عالمية. أنا كل ما باجي لازم أوصي ال crispy chicken عندهم لأنها عالمية. أنا كل طبعا يعني لا تكمل بما انه احنا ببونز برجر بالحلو تبع ماجنوليا، يعني اشي رائع. منزلين كيكة ال milk. milk milk cake. No. هات ندوق. يلا ميدو، يلا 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 يلا. تخبريني صح وانا يا عمري. شفتي كيف كانت قطار فاتح؟ يلا زاكية صحتين. شفتي كيف كانت قطار فاتح؟ يلا زاكية صحتين. على فكرة ولا اشي من اللي صورت لكم اياه بنصح، okay؟ فما تقعدوا تحكوا تقولوا عشان عادي. طب انا مسموح هيك اخر الليل هلا؟ والله يعني عذاب. لا لا، هاي مجرمة ال pistachio. Oh my God، جربوها من عندهم. اوف، من عند Dot Sugar. لا ال pistachio اجرام.